يقال أنها تصنع من الحديد والأعشاب وحتى من بقايا عظام الموتى. وهي باش يقول لك كاسيو مخدومة، ما كاش اللي على بالو باش مخدومة، كل واحد واش يهضر. شفتنا هادي راهم يموتوا بها بزاف بزاف، مادام لم يموتوا شباب. باش ما تفليكسينا يرحم يماك راني ميت يا اخو. نبقى toujours نفليكسي لك انا. c'est-à-dire ينحي الدم تاع واحد ينجيكتي في الدم في corps واحد اخر، يابسوربي الدم تاعو في سورانغ، يعاود ينجيكتي في سورانغ في يد الاخر، يعني vraiment امور مقرفة. تذهب عقله لساعات وتدخله عالم الادمان مدى الحياة. اليوم عندنا مداهمات هنا في القطاع تاعنا تاع باب الواد، ان شاء الله تكون نتيجة ايجابية. طرطق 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 طرطقه. هذه صباط تاع تشوشنا. ما كاين الممنوعات، ما كاينش وليد الممنوعات officiel. شوف شوف هذه اللي خلطوا بها او كان يبريباريها. نسلط الضوء في عدد اليوم من برنامج تحريات على ظاهرة انتشار ما يعرف في الوسط الشعبي بمخدرات التوجنة. واش تستعملي فيها؟ توجنة. توجنة. وهذه la cuillère شتا فيها؟ هي اللي يطيبوا بها. يطيبوا بها. عندك بزاف منك تستعمليها. استعملتي اليوم ولا ما استعملتي؟ استعملتي الصباح. كيف l'hépatite؟ عندك l'hépatite شحال عندك؟ B. وريت تشوف ذراعك؟ او تبيكي تبيكي.